نبعدو شويه على ديك السياسه ديال هادو معايا هادو ماشي معايا. الا كاينه المصلحه ديال السكينه ما تيهمش شكون، دبروا راسكم شكون اللي تجيبوا. المهم مشينا تصيفطوا الحبس على قبل الهرس قفل. شفتيني. وفعلا المؤسسات ديال الدوله من قيد، من عامل، من المقدمين، من عوان السلطه، من رئاسه المقاطعه، من الشرطه الاداريه، خصهم يديروا الادوار ديالهم. ماشي تسناو السكينات بدا تعض في بعضياتها باش هما يبقاو على خاطرهم. ميساج بعدا السكينه بعدا باش تكون واضحين. ماشي كاين مشكل ديال رمي الازبال وتدمير الممتلكات والحدائق اللي كاين فايت. هنا مثلا تمشي مثلا جردان مثلا ديال بلويدان ولا ساحة وزان، ولا تمشي لشي حديقه ولا شي اشجار كاينين في الطريق، تتحط حداهم الزبال ولا تتنوض تتلوح حداهم مثلا بشكيط او شي لعيبه ديال البنان اللي كذا تتلوحها. يعني انت راه اول مساهم في التدمير. انا ماشي تحمل السكينه المسؤوليه، ولكن غير جزء واحد 20 بحال هكا 25% راه تيتحملوها الناس اللي تحطوا النفايات تما. حاولنا انه راه كاينين طوار روحشكم، كاينين كذا اللي ممكن انك تخدم عليهم، اللي ممكن انك تحط فيهم الزبل. وكاين مواقيت ديال شركات ارما اللي تدوز واللي ممكن انك تحطهم تما كاين، واللي ممكن يعني نقيو الحي ديالنا اكثر. اي واحد في اي زنقه يخرج مثلا الزبل وقيله قبل 8، هذا هو كاين المساله الثانيه وهي ديال مقاطعه الدبليو. وخا صراحه مجموعه فيهم اصدقاء ديالنا واخوان ديالنا، ولكن راه المجهود اللي تقوموا به مهم، ولكن راه ماشي مرحبا ابراهيم، ولكن راه ماشي هذا هو المجهود اللي خص يتقام به. بالطبع عندهم ظروف كذا، ولكن هذا ما تيمنعش باللي واحد 70% من المشاكل تتحملها المقاطعه ديال سي دبليو. الا ما قاداش انه توفر موظفين اللي يخدموا في المصلحه، خصها تدعي موظفين من مجلس المدينه. ممكن انها تطلب المساعده ديال المجتمع المدني، ممكن انها تطلب المساعده ديال السكينه وتعاونها. والحلول اللي خصها تجيب المقاطعه ما خصهاش تجيبها من عندها بوحدها، خص يجيبوها الناس، خص التعاون، او على الاقل تجيب اقتراحات وتجيب حلول، تجي تستدعي الناس وتغوت على الناس ودير واحد اللقاء موسع يضم السكينه ويضم المجتمع المدني ويضم جميع الهيئات اللي كاينه في المنطقه، ويجلسوا معاهم والاقتراحات ديالنا واش ممكن تعدل، ويخدموا على برنامج مشترك اللي يولي بلاص مثلا تجي تصاوب مثلا غير غتجي تصاوب مثلا بحال هذيك اللي كانوا افتتحوها الله باش يخدم هذيك البلاصه. ونبعدو شويه على ديك السياسه ديال هادو معايا هادو ماشي معايا. الا كاينه المصلحه ديال السكينه ما تيهمش شكون، دبروا راسكم شكون اللي تجيبوا. المهم يكون برنامج واضح ديال البلاصه اللي تصاوب، وتكون محدده، وتكون مشروكه فيها السكينه والفاعلين المتدخلين. كاين مشكل حقيقه هو في ساحه وزن. هي تصاوبت المره الاولى وصوبنا حنا المره الثانيه وتصاوبت المره الثالثه، وتيجي واحد شويه هبيل تيحرض الناس يفرق عليك القفل. شنو دير معاه؟ تصيفطو. شفتيني تصيفطو الحبس على قبل الهرس قفل. شفتيني. وفعلا المؤسسات ديال الدوله من قيد، من عامل، من المقدمين، من عوان السلطه، من رئاسه المقاطعه، من الشرطه الاداريه، خصهم يديروا الادوار ديالهم. ماشي تسناو السكينات بدا تعض في بعضياتها باش هما يبقاو على خاطرهم. هادشي علاش هو الهدف، هو انه كلشي توصل المعلومه، كلشي يكون عنده المعلومه، كلشي يكون عارف اشنو خصو يدار، وشنو هي الحقوق ديالي، وشنو هي الواجبات اللي عليا، وشنو عند الناس. راه تتأدي الضرائب ديالها من خلال الكهرباء، من خلال الضرائب، من خلال الضريبه ديال النظافه، من خلال بزاف ديال الامور اللي الناس مساكن تتأدي الضريبه عليها. اذا خصها تلقى في المقابل خدمه اللي خصها تكون في المستوى. كاين صحابنا يتقلقوا، ولكن ما عندنا من هذا هو الواقع والحقيقه اللي خصها تقال للناس. حلول على المدى الطويل اللي هي نوصلوا لها دابا 5: إنشاء الحدائق،
وأماكن جديدة ومساحات خضراء جديدة اللي ممكن أنها تعطي إضافة جديدة، خصوصا في مدينة داخل السور، وتزيد عليها برا السور منطقة مولاي يوسف سابقا ككل، أو مقاطعة مولاي يوسف سابقا ككل. هذا ضروري خصو يدار، حيت إلا مدارش راه غتبقى الوضع كما هو عليه، غيبقى الكوارث، ونبقاو نشوفو في الزبال، نبقاو نشوفو في الديور هاربين، نبقاو نشوفو في هاد الكوارث اللي تنشوفو فيهم، وتقولك لا علاش ولا تتباع عندك البوفا وتباع عندك المخدرات وتباع عندك هادشي، بزاف ديال النقائص. ولكن اللي تيبان ليا مشكل اكثر اللي تعانيو منه الناس هو المساله ديال انه انعدام الوعي البيئي، وعندنا بزاف ديال النقاط السوداء في مقاطعة سيدي بلوط ككل، سواء فيها الأزبال، سواء فيها بزاف ديال كذا. شكرا أستاذ إيمان، الله يحفظك ليا، الله يكبر بك. سي بناني مرحبا. هذا راجع لعدة اعتبارات. بالطبع السياسة ديال 20 عام الأخيرة في المجال ديال سيدي بلوط كانت كارثة بكل المقاييس. بالطبع بوج راضي بإمكانيات هائلة وعن طريق المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، وبطبيعة الحال أي جدارة تدوز على عامين 3 سنين إلا ما تصانتش بالشكل اللازم راه تترجع للحالة ديالها الأول. لأن نعطيكم مثال بسيط ديال حديقة بالودان اللي تصوبات عن طريق المبادرة في 2013 2014 ولتحت، والسقي يعني والتقطير ولتحت، وديك الاستراتيجية والو، وفي الآخر مني وصلت وراه بشي 7 سنين مبقاوش داور فيها وكذا، ولات كارثة. حتى دخلنا حنا ورا في الكوفيد، ورا الكوفيد وصوبنا المرة الثانية والثالثة وباقي تصوبوا فيها، حيت الحدائق والمساحات الخضراء خاصها الصيانة الدورية، الصيانة الدورية والماء باش يمشي لي، خاصها تسقى، خاصها دار، خاصها بزاف ديال الأمور. بطبيعة الحال أستاذ إيمان، مقاطعة سيدي بلوط تحتاج للمزيد من العمل الجاد، العمل الجاد والإرادة السياسية، وما يمكنش واحد ولا جوج، مثلا واحد ولا جوج في مجلس فيه 30 واحد يعطيك نتيجة. لا، خص تكون ديك 30 خصوصا غالبيتهم راه يقول لك انت تنقد في المستشارين وصحابك، صحابي، ولكن في الحقيقة والموضوعية راه تتقال، واش فهمتيني. كاين بزاف ديال النواقص تتعاني منها سيدي بلوط، واش فهمتيني. ما كاينش وضوح، ما كاينش شفافية في بزاف ديال الملفات، واش فهمتيني. ما غتنوض دابا غيقول لك حقا تتيري فيهم وكذا. معاك السي هشام، ماشي غير افتتاحية والانطلاقة. كانت على حساب انه نبداو من المجال البيئي، هو الاولى نبداو به، وشنو هي المشاكل البيئيه اللي تعاني منها المنطقه، واش فهمتيني. مازال جاي موضوع ديال الصحه، ديال الشغل، ديال القرار ديال اليوم ديال الصحه، ديال حبسوا الانسولين، كاين بزاف ديال اللعيبات اللي غنتناقشوا فيهم. غير حنا بدينا بالبيئه. انا بدينا بالبيئه، حيت البيئه هو المجال ديال الشغل ديالنا. هذه جايه 3 سنين كان تركيز عليه بزاف، حيت لقينا واحد ماشي نقص، انعدام من غير داكشي اللي كاين واللي تتعاون فيه المجتمع المدني والساكنه وكذا. ما كاينش شي حاجه اخرى. مازال نتناقشوا في هادشي ديال المنصه ديال الشباب اللي تدير التمييز ضد الشباب والمشاريع ديال الشباب، وحضرت انا التجارب شخصيه اللي لدرجه انه وصلنا حتى العامل، وحتى الكذا، ولدرجه انه طردات فيهم واحد الوحده واللي كانت تدير داك التمييز هنا في المنصه ديال بالويدان حدايا نيت، وطرا لي الموقف هنا كاين، فهمتيني. مازال ان شاء الله راه كل يومين نتناقشوا في لايف، خصوصا دابا راه معنا بعدا الاصدقاء والاخوان اللي عندي هنايا، راه اللهم بارك، راه كل واحد خبراء. راه كاين اللي اطار تربوي جاي 20 عام، كاين اللي رئيس مجتمع مدني، كاين بزاف، كاين خبراء، كاين اساتذه، كاين مشاكل متعدده. مقاطعة الدولة مشاكلها متعدده يحسن فيها بجديه.
دور الشباب كانت في وقتنا تلقين كيف التعامل في الحياة واحترام الغير قبل الذات. لكن وأنا متفق معك أستاذ إيمان بخصوص أنه مشاكل كاينة متعددة ومركبة. كيفاش متعددة؟ وأنا كاينين بزاف ديال المشاكل وفي نفس الوقت معقدة شتيني ومضغوطة وداخل فيها الصحافة الصفراء وداخلين فيها بزاف ديال الأطراف وأطراف أخرى خارج المقاطعة اللي تتجاري شي أمور أخرى شتيني، وكاين تلاعبات وكاين كذا. السلام عليكم. انت اخويا شوف هاد الدنيا هادي انت يا نقيناها. انت شوف انت الماء راه جبنا كروسه ديال الماء، شطبت هاد الزبل هذا، الخنز ديال البول وديال اسمو. انت حنا نقيناها دابا، وانت من هنا لغدا ولا سمو. انت شوف هذا هو الباب اللي جيت الساكا شتيه، هذا ورا البوست ديال الضو. احنا نقينا هادشي، ومن هنا لغدا ولا بعد ولي زباله عاوتاني هنايا وراه. هادشي راه كيديروه بالليل هادشي هذا. يلا السلام عليكم. هاتها